السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد البنات على القناه، وصفه جديدة ان شاء الله. اليوم هذه الوصفة اش غنقول لكم، ما دارت فيا البنات عجائب غرائب. وصفه زوينة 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 بزاف، الا جربتوها اكيد اكيد ما غاديش تندموا. تيقوني باللي غتلقاو واحد النتيجة زوينة، غادي تعطيكم واحد النتيجة لا توصف. عن تجربتي انا البنات زوينة بزاف. هاد الوصفة هي للعنايه بالبشره ديالنا. هاد الوصفة كتحيد لنا التسبغات ديال الوجه، كتحيد لنا التسبغات ديال الكلف، كتحيد لنا les points noirs، اللي كانت شاده فيك الشمس كتحيد لك هذاك داك الجدان ديال الشمس. عندها بزاف الفوائد وسهلة سهلة بزاف، وكانت دار ضجه هاد الوصفة. ماشي هاد الوصفة بهاد الطريقة هذه. المهم المكون اللي كاين هو اول مكون عندنا هو زريعه الكتانه البنات. ها هي كتجيبيها كتنقيها، ما تشريهاش مطحونه، من الاحسن تطحنيها في الدار وكتحطيها. وعندنا بياض البيض، ها هو البنات، حيدت الصفار وخديت غير البياض. هاد جوج مكونات غيخلقوا ليا واحد الوصفة top top de top. اول حاجة غادي ناخذ، غنوريكم كيفاش غادي نخلطها، ومن بعد غنقول لكم الطريقة. بقاو معايا حتى الاخر الغزالات ديالي. الا كنت اول مرة كتشوفوا القناة عافاكم، كان شنو نقول لكم، طلب وليس امر. كنطلبكم انكم تشاركوا في القناة باش هكذا تبقاو متبعين الجديد ديال les vidéos كاملين. غننتقلوا باش نخلطوا الوصفة. غناخذ جوج معالق كبار ديال زريعه الكتان، المهم غنخويهم على هذا البيض هذا. هذه بيضة كاملة، ما نقصش من هذاك البياض ديالها، بيضة كاملة. نزيد شوية بيضة كاملة، حيدت منها الصفار وخديت البياض. البيضة البنات حتى هو عنده واحد الفعالية زوينة للشعر ديالنا. كتحاولي تضربي حيت البيض شوية ثقيل، ما كيبغيوش يندمجوا دغيا، غير ضربي هكذا. خاص ضروري داكشي يتندمج. هاد الوصفة روعه الا تبعتوها طبعا، ماشي غديروها مرة ولا جوج وغتقولوا ما دارتليش النتيجة، لا غادي نتبعوها وغتشوفوا النتيجة بعويناتكم الغزالات ديالي. شفتوا كتجي كتقال شوية. المهم كتبقاو تحركوا فيها حتى كتولي لكم كريمة. ها نتوما البنات، من بعد غادي تشيو، غادي تغسلوا وجهكم مزيان كما كنقول لكم دائما، وجه يكون نقي بصابون ديالكم. ومن بعد كتبسطي هذا الماسك على الوجه ديالك وكتشوفي، كتخليه حتى كيكرم. ملي كيكرم كتخليه ربع ساعة على البشرة ديالك حتى تحسبي ملي كرم. من بعد كتغسليه بميها دافيه، ومن بعد كديري ميها باردة، وكدوزي واحد المكعب ديال الثلج على البشرة ديالك. ومن بعد كتديري الكريم ديال وجهك المرطب. من احسن الماسك دار بالليل، les masques ديال الوجه البنات كيديروا بالليل، من احسن ديريه بالليل وتنعسي باش هكذا البشرة ديالك ترتاح وتستافد من الماسك اكثر. كنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفة ديال اليوم وتردوا عليا، صدقوني ما غاديش تندموا، كما كنقولوا وكنعاودوها ما غاديش تندموا الا جربتوها. كنتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم. بسلامه حبوباتي، دمتم في رعاية الله وحفظه، دمتم سالمين غانمين حتى نلتقي في فيديو قادم ان شاء الله. بسلامه البنات.